الرد على قدم عمر الارض من دليل شلالات نياجرا الجزء الثاني. شلال نياجرا ليه بيتآكل بمعدلات مختلفة؟ نتساءل مع بعض، وده سؤال مهم قوي. شلال نياجرا هو عبارة عن شلال من تيار المياه الضخم اللي بيمر فوق طبقة متكونة من طبقتين. الطبقة العليا هي طبقة كلسية لايمستون أكثر صلابة سميكة، السمك بتاعها 27 متر حاليا. يعني في النقطة دي الحالية اللي احنا بنتكلم عليها مع بعض، النقطة دي هنا سمكها اللي بيدرسها بيلاقي سمك الطبقة اللي هي اللايمستون أو الطبقة الكلسية الصلبة عمرها سمكها 27 متر. تحتها طبقة مسمية من الطبقة النوع اللي اسمها الشال وسمكها 21 متر. بتتآكل ازاي؟ بتتآكل عبارة عن ان المية لما بتنزل بقوة بتاكل الطبقة السفلية المسمية الأقل في الصلابة اللي تتفتت بسهولة. لما تتاكل الطبقة اللي تحت دي بتبقى الطبقة اللي فوق الصلبة متعلقة، يحصل لها ايه؟ تنكسر. فالتآكل بيبدأ من أسفل لأعلى. يعني المية وهي نازلة بقوة بهذا المنظر، المية بتنزل بتنحر اللي قدامها من الصخور. بتاكل في ايه؟ بتاكل اكتر في اللي بيتفتت اسهل. لو رشيت مية على صخرة وعلى تراب هتشيل التراب وتاخده في طريقها، لكن الصخرة هتاكلها بمعدل بطيء جدا قد لا تلاحظه. فلما المية بتنزل هنا بتنحر في الطبقة المسمية الشال. الطبقة المسمية دي لما تتاكل بتعمل ايه؟ بتبقى الطبقة الصلبة اللي بتتاكل بمعدل اقل اتعرت، مفيش حاجة شايلاها من تحتها فبتتكسر. بخاصة انها كمان في الشتاء شلالات نياجرا بتتجمد معظمها، فالمية اللي بتبقى ما بين الشقوق اتجمدت، والتلج المية لما بتتجمد بتتمدد. لما بتتمدد بتتشقق اكتر وتنكسر اكتر. طيب لغاية دلوقتي فهمنا بيتاكل ازاي. طب ليه بيتاكل زمان اكتر من دلوقتي؟ بيتاكل زمان الشلال اكتر من دلوقتي لان السمك غير متساوي في شلالات نياجرا. الطبقة الصلبة الكلسية دي اللي سمكها حاليا 27 متر، في المسار بتاع الشلال منطقة النهر لما نرجع للحتة القديمة نلاقي كان السمك بتاعها أقل، فهي حاليا 27 متر كلسية و21 متر مسمية. لما تبعد شوية لمدة 3 كيلو بتلاقيها بتصغر في السمك، توصل ان الطبقة الكلسية الصلبة هي 14 متر بس، والباقي كله مسامي. معايا؟ لذلك انت حاليا الطبقة اللي هي سمكها 27 متر بتتآكل بمعدل 5 قدم في السنة، لما كانت الطبقة الصلبة مش 27 متر كانت 14 متر بس، معدل تآكلها أسهل وأسرع. عشان كده كانت في الماضي 7 قدم في السنة، وقبلها كمان كانت 11 قدم في السنة. يستمر السمك ده تقريبا يقل لغاية ما نوصل لبداية الشلال من منطقة اللي هي كوينستون أو منطقة بداية تآكل الشلال. فاللايمستون أو الطبقة الكلسية الصلبة في منطقة الشلال حاليا سميكة، ولكن بتقل بالتدريجين في الماضي، فهي في الماضي كانت أقل سمك. ده يوضح لنا أن معدل التآكل كان في الماضي عند هذا الجزء أسرع بكثير، لأن سمك الطبقة الصلبة كان أقل من نص. هل في أمثلة اتدرست فعلا بهذا الأسلوب؟ أيوة، عندما تساقط الجزء بتاع السبيل واي ما بين سنة 1875 ل 1886 معدل التآكل ازداد ووصل لغاية 18 قدم، ازداد من 7 قدم وصل لغاية 18 قدم، وبعد كده رجع ل7 قدم تاني، وادي مرجع بيشرح هذا الأمر بالتفصيل. بل مسار كمان شلال نياجرا بيوضح ان هو مسار حديث العمر في الصخور.
لكن يوضح ان كان في مسار ميه كتيره قوي قديمه عدت بسرعه، حفرت مسار قديم، ومش ده المسار اللي موجود حاليا للنهر. الميه الكتيره قوي السريعه اللي عدت وحفرت هذا المناظر امتى؟ ايه الميه الكتيره اللي كانت مغطيه المنطقه دي كلها؟ ما هو حتى اعلى من مستوى الشلال ده بكتير. شكرا استاذ الحبيب مصري. تراجع طوفان نوح، المياه التي تراجعت تراجعا متواليا زي ما شرح الكتاب المقدس بالتفصيل بالظبط. فعندنا اثر بيوضح لنا بدايه الشلال ده كانت امتى، الميه الكتيره اللي تراجعت وحفرت بعض الحاجات، وبدأ الشلال يتآكل بعد انتهاء تراجع هذه المياه الكثيرة بمعدل يتناقص حاليا. فكان في الأول 11 قدم، ووصل 7 قدم، ووصل حاليا 5 قدم. وده الزمن الحالي للشلال لما نحسب العمر كله نلاقيه 4000 وشوية سنة. في دراسة فعلا للحبيبات بتاعة نوع التربة، فوجدوا فعلا المنطقة اللي فيها الشلال المنطقة الصلبة أكتر، لكن المنطقة القديمة الحبيبات الرملية والصخور الصغيرة أكتر. فحتى لما بنوا الكوبري ده لما بنوه وبيحفروا القاعدة بتاعته بيدرسوا التربة، ما وجدوهاش صخور كتيرة، لقوها مليانة رمل وحصب صغير اللي هي جرافل. ده نوع التربة اللي كان موجود، عشان كده كانت المية بتاكل فيه بمعدل أكتر. يعني مش المنطقة دي اللي فيها الشلال دي أكتر صلابة حاليا، عشان كده معدل التآكل قليل، لكن المنطقة دي اللي اتبنى فيها الكوبري حاليا، لكن دي اللي كان بيتآكل فيها الشلال تقريبا من 200 سنة. المنطقة دي السمك بتاع المنطقة الصلبة قليل، والسمك بتاع المنطقة أو الطبقة المسامية أكتر بكتير. كويس؟ فللتأكيد حتى المسار بتاع المنطقة القديمة اللي هو موجود في منطقة سانت ديفيد في ناحية حدود كندا، اضطروا يحطوا مصبات اسمنتية صبوها علشان النهر بيحفر وبياكل التربة وبشدة قوي، عشان يمنعوا التآكل في الجرف ده حطوا المصب الاسمنتي ده. أيضا المسار حاليا أوسع وفي الماضي أضيق، والأضيق ينحر أكتر. لما تبص معايا وأصغر لحضراتكم الصورة شوية، المسار حاليا ده واسع، لما تمشوا في المسار شوية تلاقوه أضيق في الحتة دي. أضيق يعني بينحر أكتر، مية كتيرة بتعدي في حتة ضيقة بتنحرها أكتر من مية بتعدي في حتة واسعة. والعامل ده لاحظوا ليال وأشار إليه في ملحوظة، ولكن ما دخلوش في حساباته على الإطلاق. ليه؟ لأن ده هيقلل الأعمار، وشارلز ليال كان هدفه الأساسي يطول العمر على قد ما يقدر علشان يقول الكتاب المقدس خطأ بدليل واضح. هذه مرجع بيتكلم على هذه الملحوظة اللي رفضت شارلز ليال يتطرق إليها رغم إن هو لاحظها. يعني شلالات نياجرا ما كانش معدل التآكل طول عمرها قدم في السنة زي ما كتبت شارلز ليال، لكن شلالات نياجرا كان معدل التآكل سريع في الماضي 11 قدم، ووصل حاليا ل5 قدم، وده يدينا عمرها تقريبا بمتوسط 4000 سنة. ادي مرجع بيتكلم على هذا الامر تفصيلا، تقدروا ترجعوا له، والموضوع بيتكلم عليه في صفحة 2 من 63 ل 82 بالتفصيل، تقدروا تقروه. وايضا مرجع تاني واحد تاني حسب اللي هو الرد، حسب بكل العوامل دي وحطها كعوامل حسابية وفاكتورز مختلفة، وطلع انه عمر الشلال ده ما بين 3800 ل 4300 سنة. ولو 4300 سنة يبقى الشلال ده بالفعل بدأ بفترة صغيرة بعد طوفان نوح بالظبط زي ما بيقول الكتاب المقدس. بكده بنلاحظ ايه؟ بكده بنلاحظ ان شلالات نياجرا ده دليل تاني على الأعمار اللي تناسب الكتاب المقدس ما بعد الطوفان زي ما قال الكتاب المقدس. يعني كل ما ناخد دليل من الأدلة اللي بيقدمها لنا الملحدين وندرسها بتفصيل وبتأني ونشيل فيها الفرضيات والكذب اللي فيها وندرسها بواقعية، نلاقيها في الحقيقة هي تشهد على صدق الأعمار اللي قدمها الكتاب المقدس. دول مش الأدلة اللي احنا قدمناهم اللي مش عارفين يرد عليهم الملحدين الحاجة و60 دليل،
ويوجد أضعافهم. ده الأدلة اللي هم بيقدموها لما بندرسها بعناية اتضح ان هي تشهد ضد كلامهم وليس معاهم. والدليل ده من اهمهم. ليه؟ لانه ليس لقيمته العلمية قوي، ولكن لقيمته التاريخية، لانه اول دليل قدم على قدم عمر الارض وخطأ الكتاب المقدس في عمر الخلق وعمر الطوفان. وبعد كل الابحاث دي اللي اتقدمت، وبعد كل دراسات الطبقات، وبعد كل علماء الجيولوجيا اللي درسوها، وكان حتى الشركات عشان الكباري اللي بتتعمل هناك، هتلاقي لسه مؤيد التطور بيقولوا لك عمر شلالات نياجرا عمرها ما بين 10,000 ل 12,000 سنه، وهتلاقوا بعضها كمان بيقول لك ان عمرها 35,000 سنه زي ما قال تشارلز ليال، وتلاقي بعضهم يقول لك اسمها بالكربون المشع. وطبعا معروف ان الكلام ده خطأ، وعندنا أدلة على خطأ الكلام ده، وعندنا أدلة على انه في الحقيقة شلالات نياجرا تشهد لما قاله الكتاب المقدس من الناحية التاريخية وليس العكس. فالشلالات والمساقط المائية زي شلالات نياجرا وغيرها، وعلى فكرة الموضوع ده ليس في شلالات نياجرا وبس، الآلاف الشلالات القوية اللي موجودة على سطح الأرض اللي بتاكل وبتنحر الصخور بتاعتها، الشلالات دي لما نحسب معدل تآكلها والمسافة اللي مشيتها دايما بتشير إلى ما بعد الطوفان. فالشلالات زي سبيل المثال شلالات إيجيوزو وشلالات فيكتوريا وشلالات بانف وشلالات نياجرا اللي اتكلمت عنها النهارده وغيرها، كل واحد فيهم لما بيتحسب بأمانة وبحيادية دايما بتبقى 4000 وشوية سنة وتشهد إن هي تكونت ما بعد الطوفان. فنقطة مهمة وأرجو حضراتكم تفتكروها حتى كنقطة تاريخية مهمة، لما يجي واحد ملحد يتكلم إن كتابنا المقدس خطأ في الأعمار اللي قالها، أو حتى واحد مسيحي لسه متأثر بالخدع كل دي كلها وقدم العمر وغيره. أولا ربنا مش محتاج قدم العمر، مش محتاج بلايين السنين، ده مش محتاجه ربنا في حاجة. لكن افتكروا النقطة المهمة إن تشارلز ليال الكذاب هدفه الأساسي في الأبحاث اللي كان بيعملها دي يثبت الكتاب المقدس خطأ، وقدم دليل هو بنفسه زور فيه، والناس اكتشفت التزوير بعدين وما يتكلموش عنه رغم ان هم عارفين ان هو خلاص بقى مزور. الدليل ده لما اتقدم قبل ما يتكشف تزويره ده الواحد من الأدلة اللي اتأثر بيها تشارلز داروين لما قرأ كتاب تشارلز ليال. تشارلز داروين ده هو اللي بدع فرضية التطور اللي خدعت ناس كتيرة وخلت ناس كتيرة ملحدين حاليا، وحتى الآن بيدافعوا عنها وباستماتة وبتزيد ما بتقلش. التاريخ بدأ على كذبة، وما بني على كذب وتدليس وخطأ وتزوير فهو خطأ. لا نغفل أن من أول من تكلم على قدم عمر الأرض بأدلة تشارلز ليال واستشهد بشلالات نياجرا كأول دليل على خطأ الكتاب المقدس هو كذاب، وكل اللي دنيا بقى بعد ذلك على هذه الكذبة. ما يقدروش يتراجعوا عن الدليل ده، لأن لو تراجعوا عنه عارفين زي اللي بيسحب طوبة من تحت المبنى بتاع التطور بالكامل، فمش هيتراجعوا عنها بسهولة، لأن كل ما بني على خطأ فهو خطأ. أيضا خطأ تاني وتدليس تاني قدمه تشارلز ليال المحامي ده هو أنه وجد علامة في أحد أعمدة معبد سيرابيس الروماني. معبد سيرابيس الروماني ده في بحث سنة 1829، وده الصورة اللي عرضها في كتابه Principle of Geology. ليه الآثار دي اللي حضراتكم شايفين معايا؟ المنطقة الخشنة المتآكلة في المعبد في الأعمدة الناعمة شوية. الأعمدة دي معمولة من الماربل، المفروض بتبقى إلى حد ما ناعمة، لكن في آثار تآكل واضح فيها. المعبد الروماني ده الآثار اللي موجودة فيها بالفعل بتحصل بسبب إن قشريات بحرية بتيجي تاكل في الصخور تحت المية، والقشريات البحرية دي لما بتيجي على الصخور دي بتفرز مادة حمضية بتاكل الصخور والماربل وبتلتصق بيها، وهي دي اللي بتسبب أثر خشن على السطح الناعم للأعمدة. يعني لو جبت عمود رخام حاليا وحطيته في قلب المية فترة زمنية طويلة عشرات السنين، ولو شلته بعدها هتلاقيه بالفعل الأثر الخشن موجود فيه، فالقشريات البحرية هتعمل فيه الأثر ده. كويس؟ فلما شاف الأثر ده
اللي قدام حضراتكم قال ده معناه ان الاعمده دي في يوم من الايام كانت تحت مستوى سطح الميه. ملاحظه صحيحه. ودايما بطلب من حضراتكم، بعلم نفسي وبطلب من حضراتكم نفرق ما بين الملاحظه والاستنتاج. نحن ما عندناش اي مشكله في الملاحظات العلميه. محدش هيطلع مسيحي يقول لك الملاحظه العلميه دي خطا. الملاحظه ملاحظه، الشيء الملاحظ والمتكرر ما عندناش مشكله فيه، ده علم. لكن دايما نفرق ما بين اللي يبني فرضيه على الملاحظه ويبني بيه هو زي ما هو عايز. يعني فعلا استنتاجه لهذه الملاحظه ان الاعمده دي متاكله بقشريات بحريه، يعني الاعمده دي كانت تحت سطح الميه، ما عندناش مشكله فيها، دي ملاحظه علميه. كويس؟ لكن هو قال ايه؟ ده دليل على ان الارض انخفضت. ده صح. فبناء عليه، وده الغريب من ليال، ان استغل الموضوع ده في تفسير غريب وقال ان الارض كده يبقى حركتها بطيئه جدا وبتعلى وتوطى في اماكن. فمسيحيين، وادي نص كلام وادي المرجع اللي يحب يرجع له، اسف، وادي رقم الصفحه. فاشار ان الدليل ده على انه مفيش طوفان عالمي حصل. ليه؟ هو قال لما بتلاقوا اثار ميه في مكان مرتفع، ده يبقى زي الاعمده دي انخفضت وطلعت مره ثانيه. ده تفسير خاطئ. ما تقدرش تفسر وجود القشريات البحريه في تقريبا معظم مناطق العالم اللي تشهد انه الارض كانت كلها متغطيه بميه في وقت من الاوقات، حتى اعلى قمم جبال هيمالايا، وتقول ان بسبب 4 اعمده لقيت عليها اثار ميه، يبقى كل اثار تلاقيها في منطقه صحراء او في جبل مرتفع او غيره لاثار ميه قديمه كانت موجود فيه، تقول ايوه ده زي المنطقه دي. لا، ده تفسير خطا جدا منه، ده استنتاج او فرضيه خطا منه. ده التفرقه ما بين الملاحظه العلميه وما بين الفرضيه العلميه الخطا. ملاحظه علميه ان الاعمده دي كانت فات موقعه تحت الميه، صح، ما عندناش مشكله. تبني عليها فرضيه ان الطوفان ما حصلش، ده خطا. فبالفعل لما تدرس المنطقه دي، في المنطقه دي المعبود اللي اتعمل فيها المعبد الروماني ده، حصل فيها بركان ما بعد الدوله الرومانيه، بعد طبعا الطوفان رحنا كتير قوي. البركان ده لما انفجر خلى فيه تخلخل في سطح التربه دي، فانخفضت المنطقه دي بمقدار 30 قدم. اصبح المعبد ده تحت سطح مياه البحر المتوسط. ادي المرجع اللي ذكر هذا الموضوع بالتفصيل. وبعده لما خمل البركان ده لفتره وابتدت تحصل تغيرات جيولوجيه وابتدى يرتفع الضغط مره ثانيه تحت القشره الارضيه في المنطقه دي، ارتفعت الارض مره ثانيه، فارتفعت الاعمده لان القشره دي ارتفعت مره ثانيه. ما عندناش مشكله في هذا الامر. ده حاجه حصلت بالفعل ما بين سنه 700 ل 800 ميلاديه، بعد المعبد الروماني ما اتبنى، وانخفضت فعلا تحت مستوى سطح الميه، تحت مستوى سطح ميه البحر المتوسط. وبعد كده من بنت سنه 1500 وما بعدها يبتدي يزيد الضغط مره ثانيه، فابتدت ترتفع هذه الطبقه مره ثانيه. ده صحيح، لكن ده مش معناه ان الطوفان ما حصلش خالص. ده لا يعني عدم حدوث الطوفان العالمي. ده امر مكاني حصل في بعد زمن الدوله الرومانيه، وعندنا ادله تاريخه امتى حصل وكل حاجه بالتفصيل. يعني مش معناه لما تلاقي قشريات بحريه فوق جبل الهيمالايا تقول بنفس الموضوع الطوفان ما حصلش. لا، ده كده. ده يخلينا ننتبه لحاجه مهمه. ابو علوم الجيولوجيا واللي اتبنى عليها تشارلز داروين فرضياته واللي اتبنى عليها علوم التطور راجل كذاب. راجل هدفه كان يثبت الكتاب المقدس خطأ بأي كذب وبأي تدليس وبأي وسيلة، ومقاييسه غير علمية بالمرة. وده اللي اتبنى عليها ما يسمى ما بين قوسين علوم التطور، رغم ان هي علوم كاذبة لأنها مبنية على فرضيات. حتى المعلومات للأسف اللي قدمها كانت كذب، ودي للأسف اعتمد عليها داروين، لأنه كان من تلاميذ تشارلز ليال أو من الناس اللي قروا كتاب تشارلز ليال وتأثروا بيه، بنى عليها مصادر الأنواع والفكر التطور للأسف. فالبداية كانت خداع، وما بني على باطل فهو باطل. كويس؟ عشان ده أهمية الدليل اللي اتكلمت عنه النهاردة،
وإنشاء ربنا ودبر فاضل لنا دليلين 3 وبس في الأدلة اللي بيقدموها الملحدين على قدم عمر الأرض. أول ما نخلصهم إنشاء الرب ودبر، احتمال الأسبوعين الجايين نخلصهم، أو أسبوعين أو 3 أسابيع بكتير. بعدها هندخل في القسم الرابع، وهو هيبقى قسم برضه مهم قوي، لأن القسم الرابع هيبقى عبارة عن المركبات العضوية. هل يا ترى بالفعل المركبات العضوية اللي تكون منها أول كائن حي وحيد الخلية حصلت بالصدفة ولا لا؟ ده موضوع هيبقى شيق قوي. هل ممكن يتكون البروتينات بالصدفة؟ هل ممكن يتكون الDNA بالصدفة؟ هل ممكن يتكون الحاجات اللي بيدعوها بالصدفة؟ لأن هنا بيقولوا إيه؟ بيقولوا إنه من الأرض اتكونت من 4.6 مليار سنة، وابتدت تبرد تدريجيا، ولما ابتدت تبرد تدريجيا اتجمعت عليها مية من النيازك اللي اتسقط عليها، والمية اللي اتجمعت على سطح الأرض دي ابتدت تتكون فيها مواد عضوية بالصدفة العشوائية البحتة. المواد العضوية دي خلت المياه اللي موجودة على سطح الأرض عاملة زي الشوربة، أورجانيك سوب. الشوربة العضوية دي بالصدفة العشوائية البحتة ظهر منها أول كائن حي من 3 ل 3.5 مليار سنة. والكائن الحي وحيد الخلية البسيط جدا اللي اتكون بالصدفة العشوائية البحتة من المواد العضوية اللي كانت سايحة في المية دي، هذا الكائن اللي بدأ يبقى حي بالصدفة بدأ رحلة التطور، فلا يوجد إله خالق ولا غيره. ده اللي هندرسه. ما تخلوش الملحد يمسككم دايما في آخر المشوار، لا، خلوه يمسككم من البداية. انت عايز تقول لي انت طلعت من الدور اللي تحت للدور اللي فوق، وتقول لي اهو انا موجود على آخر خطوة، على آخر سلمة. لا معلش، انا عايز اعرف انت طلعت في بداية السلم ولا لا. اصدقك ازاي لما ابص على السلم بدايته والاقي السلم ملوش درجات؟ ممكن تكون كداب وبتضحك عليا، ممكن تكون كداب. فناخد البداية. هل بالفعل الكائن اللي بدأ رحلة التطور ده هل ينفع يكون ظهر بالصدف ولا لا؟ دي هناخدها مع بعض بالتفصيل في قسم كامل، برضه هناخده في عدة أسابيع إن شاء ربنا ودبر. طيب، أبتدي أمشي الدور مباشرة، ولكن قبل ما أمشي الدور